طبعا احنا سمعنا اخبار من الارصاد الجوية ان اليوم حيكون في غبار ولا لا؟ وش كيف عرفتوا طيب؟ ما شاء الله على طول. السؤال يقول: ما هي الوسائل؟